بالعافية عليك. بالشيخ عمر، وين البنزيخانه مال الشيخ عمر؟ اكو دربونه وراها بيها تفليش، وقبالك يصير الجراج. شو اسمه؟ اسمه جراج حويدر، باب زرقاء كبيرة مكتوب عليه جراج حويدر. انت طب وبعد مالك شغله. اني هسه اروح لوداعتك. اقول لك شكو؟ ترى اني ما مسؤول. عليش؟ افتهمت؟ عليش؟ لان جراج حويدر اللي يطب له ما يطلع منه سلامات. وشنو يابا؟ شنو يابا؟ اول ما طبيت استقبلوني قلابي دفرات، اشي كلات. هسه تروح ان شاء الله وتشوف. وشنو يابا؟ بحر الظلمات؟ ذاك بابا بحر الظلمات وين؟